السلام عليكم البنات، اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى الف خير. رجعت معكم فيديو جديد ان شاء الله. اليوم غادي نوجد معكم البقوله الفرنسيه. هذه مبقلها مبقلها مبقلها، يعني قاطفاها من هنا عندنا في فرنسا. صراحة كنت متوحشاها بزاف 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 بزاف. خرجت نتمشى انا والصديقه ديالي وحنا لقاوها في واحد القنيه اللي هو نقيقي ومدرق يعني من الطريق، فقلنا علاش لا ما نبقلوهاش، وداكشي اللي كاين بقلناها وجبتها درت لها واحد الغسله ما نقول لكم شي بجافيل رقدتها في جافيل واحد 10 ديال الدقائق، وليت غسلتها وعاودت وعاودت شي 3 المرات ولا 4، وليت رقدتها في الخل عاوتاني، وليت غسلتها واحد 3 المرات ولا 4. المهم مسكينه كلات الدق هاد البقوله. ايوا المهم صراحة انا فرحانة بهذا الفيديو هذا اللي كنصوبو لكم، وراني صايمه ومشهيه البقوله كيفاش فوقاش غيتوجد لي نفطر بها ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا البقوله ديال هنا ماشي بحال ديال المغرب. هاد البقوله هادي الورقة ديالها شوية شوية حرشه، فانا كنحاول ما امكن ناخذ غير داك القليب ديالها هو اللي غادي نخليه نصاوبو ان شاء الله. وصراحة البقوله العام اللي فات ما كليتهاش بزاف، كليتها غير مرة واحدة. كان جابتها لنا واحد الجاره ديالنا امينه، تحياتي ليك من جنوب فرنسا اختي امينه، الله يخطيك بارك الله فيك. وذقتها حيت العام اللي فات ما كانش الشتا صراحة، ما طاحتش الشتا مزيان، فحتى الناس ديال البلاد ما شبعوش فيها. والله يروينا لغاية ان شاء الله، يسقينا لغاية ان شاء الله يا ربي، ويحفظ لينا بلادنا يا ربي. ف فرحت بزاف من لقيت هاد البقوله، وما كان عندي لا موس لا والو، حيدناها بيدينا. المهم هي ناكلو البقوله ولا باس. وحتى هاد صاحبتي هادي راه كانت كتحماق عليها، وفين ما نخرجوا كتبقى تقلب واش كاينه البقوله ولا لا. على اين المهم انا جبتها، شوف كنحاول نقطعها زعما هكذا بالمقص ونديرها في ساعة المقص ما قطعليش داك المقص. اذا غنقطعها شوية بالموس غليظة يعني كبيرة شوية، وغادي نصاوبها في الترموميكس. لكن واخا صاوبتها في الترموميكس ما عجبتنيش في التقطاع ديالها، فانا غادي نكملها بيدي ان شاء الله. غادي نقطعها بالطريقة التقليدية المغربية كيف ما كنقطعوا البقوله ديالنا، حيت واخا صاوبتها في هذا الترموميكس ما صراحة ما عجبنيش التقطاع ديالو، فانا كان دابا كنقطعها بيدي وغادي نديرها في ال four ان شاء الله يا ربي. فهانتوما ما كاينش ما احسن من اليد، قطعتها من داكشي الرفيع، واخا ما كنعرفش انا نقطع يعني البقوله مزيان، ولكن ça va راني نجحت في الامتحان ياكم. دابا غادي نردها ان شاء الله طيب في كيف ما كتشوفوا في البرمة والكسكاس على خاطرها. هاد البقوله بغيتها تجيني لذيذة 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 لذيذة. وفايته واحد المرة قطعناها، كنا غاديين واحد النهار للبحر وحبسنا نديرو الغازوال في واحد البومبا د l'essence، ولقينا البقوله ولقيناها تبارك الله واحد فيها وقفه متر، الورقة ديالها فرشيها ونعسي عليها قدها قداش. ومع كنا عاوتاني متوحشينها، قلت لها والله حتى نقطعوها، ومع ذلك غادي نقطعوها وصافي، وغادي نديها للدار، غادي نحيد لها نخلي لها غير القليب وداكشي اللي كان. قطعناها وعمرناها درناها في الطوموبيل، مشينا دوزنا نهيرنا ديالنا في البحر، وجيت ضربت لها غسله عاوتاني واحد التقطيعه واحد التشرميله، جات واحد البقوله خطيرة في المذاق، جات غزاله غزاله غزاله. فكنتمنى هذه حتى هي كذلك تجيني في نفس الشيء. كيف ما كتشوفوا انا هنا غادي ندير معاها الحامض، فالبقوله ضروري الحامض هي تيزيد يعطيها مذاق زوين. كيف ما كتشوفوا هنا انا غادي نديرو غير في الجنيبات هكذا، باش ما الا درتو في الوسط ما غاديش يخليها تعصعص، ما يخليهاش طيب حامض، فغادي نديرو غير في الطريف هكا كيف ما كتشوفوا صافي. وغادي نخليها، راني عمرت البرمة مزيان بالماء باش نخليها تطيب على خاطرها، يعني تاخذ وقتها، وفعلا خدات لي وقت طويل باش تطيب. كيف ما كتشوفوا ها نتوما هاد عندي القزبر اللي انا طحنته. دابا غادي ندوزو للشرموله ديال البقوله. كلشي كيعرف كيفاش يشرملها، ولكن راه كتختلف يعني في المناطق المغربية. صراحة شفت انا شي اخت واحد المرة شرملتها بالحمراء والكعبة والسكينجبير، بقيت غير تنشوف صراحة ما عرفتش المذاق ديالها كيفاش غادي يكون. لكن البقوله هي عندك الثومه، الكمون، السودانية والحامض والزيت البلدية صافي، ونكثروا يعني نكونوا كرماء ونكثروا منهم، وكتجينا البقيله يا سلام، كتجي غزاله لذيذة. كيف ما كتشوفوا انا هنا كنكثر في، شفتوا الكمون شحال درت، حتى القزبر راني درت قبطه د القزبر ومليحه. وغادي ندير الثومه حتى هي، راني درت اكثر من راس ديال الثومه، يعني ضروري الثومه فهاد هي اللي كتنسم لنا البقوله. وراه يعني هاد البقوله جات غزاله، فاش كنت كنشحر غير التويمه ديالها وهاد الشيء، يا سلام يا سلام، ريوقي بغاو يهبطوا وانا صايمه. ما نقول لكمش، راكم كتعرفوا فاش كتكونوا صايمين وكتكونوا كتحضروا شي شهيوه اللي ما كليتوها ça fait longtemps، يعني plus qu'un an ولا اكثر عاد. فالمهم دابا انا كنخلط هاد الشريميله هادي وغادي نردها فوق البوطه باش تحرق. هنا راني نسيت ما قلت لكمش، البقوله زدت عليها الصبانخ، les épinards كانوا عندي في المجمد، وكذلك زدت عليها داك العشلوج ديال الفجل. انا فاش كنشري الفجل راه ما كنلوحلوش دوك الوريقات، كنغسلهم وكنديرهم في البلاستيك الغذائي وكنديرهم في المجمد. فاش كنبغي نصوب، يعني كنتوحش البقوله، كنجبد ديك الصبانخ وكنديرها مع هاد الوريقات ديال الفجل، كتجي زوينه. المهم ماشي بحال البقوله، ولكن المهم كتحيد علينا شوية ديال داك الوحش. كيف ما كتشوفوا دابا راني كندير السودانيه، ونسيت بان السودانية حارة وجالسه كنحكها بيديا. كيف ما كتشوفوا راها وصلت لي حتى لعينيا ووجهي، كنحس وجهي كيوزوز. فغادي نمشي نتوضا نصلي، غير الله يستر مع الله يحفظ. كيف ما كتشوفوا صافي دابا البقوله هي طابت لي، انا دزتها على ديك شرموله وغادي نحرقها مزيان مزيان. راني زدتها الزيت، راه تقريبا درت فيها شي نص لتر ديال الزيت، مع هي شوية حرشه ولكن ماشي مشكل، راه جات غزاله هاد البقوله، جات رائعه. دابا انا كنحركها، واحد الريحة طالعه منها، يا سلام يا سلام. ها انتم ها البقوله ديالي، تبارك الله ما شاء الله. صافي غير كولوا في خاطركم البقوله ديالكم يا الناس المغرب، عندنا بقولتنا في فرنسا، نتوما لا بغيتو نجيبو ليكم. مع الشتا حنا كطيح عندنا تقريبا على دور العام، فما عمري نحرم راسي من البقوله ان شاء الله. جات واحد البقوله رائعة وغزاله لذيذة لذيذة لذيذه، ما نقول لكمش. وحتى الصديقة ديالي راه كانت صايمه وصيفط لها حقها، حماقت عليها حماقت عليها حماقت عليها. كيف ما كتشوفوا فاش نحطوا الطبيصل ديالنا تا كذلك نزيدوا الزيت البلديه. زيت البلدية كتلذذها بزاف، وكيف ما كتعرفوا زيت البلدية غالية هذا العام هذا، فالله يرزقنا الشتيوه يا ربي، وان شاء الله العام الجاي تكون عندنا رخيصه. فهاد البقوله اللي كتشوفوا هذه راه خدات ليا نص لتر ديال الزيت، ولكن والله ما خسارة فيها، جات غزاله. انا بعدا حمقاتني وصاحبتي حتى هي حمقاتها. وان شاء الله مازال الايام جاية القدام، وكل مرة فين نخرجوا ان شاء الله نتمشاو ونقطعوا البقوله ونجيو نصوبوها ونحيدوا ديك الشهوة ديالنا منها، لان صراحة كتكون جالسة كتقول يلاه على شي شوية ديال البقوله، الله، surtout لا شتيها يعني عند شي حد كياكلها ولا كيصوبها ولا هذا في المغرب. ايوا الفرحة ديال البقوله ديال هذا النهار خلاتني مطلوقه معكم، حاسه بكم بحال اللي جالسين حدايا في الكوزينة وانا كنوجدها وانا كنتعاود معكم ونعاود لكم القصة ديالها. كنتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم، وما بقى لي الا نقول لكم الى اللقاء في فيديو قادم. وما تنساونيش من ال partage وال like والاشتراك وتفعيل الجرس والكومنتات ديالكم الزوينه. مع.